اليوم بالعاصمة الرباط حفل زفاف عمر الساهر ابن الفنان العراقي كاظم الساهر على فتاة مغربية، واشترط نجل القيصر عدم التصوير بالهواتف المحمولة حفاظا على الخصوصية، على اعتبار أن الحفل سيحضره كوكب من المسؤولين والنجوم في مختلف المجالات من داخل المغرب وخارجه. وسيزف نجل الساهر على فتاة من أصول سوسية تعمل في مجال الطب بعد علاقة حب بينهما. ووعد كاظم الساهر ابنه بتقديم أغنية له خلال حفل زفافه بمثابة مفاجأة ينتظرها الجميع، ويشارك في إحياء الحفل الذي سيجمع بين التراث المغربي والتراث العراقي مجموعة من الفنانين، من بينهم الفنان الشعبي طهور ومجموعة أوداد الأمازيغية. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. أيام 24 عيونكم التي لا تنام.